عليكم السلام. نرد على هذا الحديث من داخل الدين السني نفسه، من السيرة ومن الأحاديث. حديث لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم إلا مع رجل ذو محرم عليها، يتعارض مع أحاديث أخرى ومع حتى ما جاء في السيرة. ففي حديث البخاري المروي عن عدي بن حاتم والذي قال فيه أنه عاش حتى رأى المرأة ترتحل من الحيرة في العراق حتى تطوف بالكعبة لا تخاف إلا الله. يعني مرأة، ده حديث موجود في البخاري بيتعارض مع الحديث ده. وابن هشام في السيرة التي نقلها عن ابن إسحاق ذكر أسماء نساء هاجرنا من مكة إلى الحبشة مرتين، جاب الأسماء بتاعته. أكثر من هذا ذكر أن أختا مراهقة، أخت من الأم لعثمان بن عفان، هي أم كلثوم بنت عقبة، خرجت مهاجرة من مكة إلى المدينة وصحبها في الطريق رجل من خزاعة. وبعد في هدنة الحديبية جاء أخواها الوليد وعمارة على حسب الرواية وطلب النبي ردها، فصممت هي على الرفض ورق لها النبي وضحى بشرط صلح الحديبية من أجلها. طيب الفتاة ديت يعني هل كانت لا تؤمن بالله واليوم الآخر؟ ويروي ابن سعد أيضا في الطبقات الكبرى أن قيلة بنت مخرمة خرجت مهاجرة للنبي فرافقت في الطريق حريث ابن حسان الشيباني وافد بني بكر على النبي فقدمت معه. ده مش محرم ليه؟ الحقيقة أن راوي حديث لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر إلى آخره، الراوي اثنين من كبار الكذابين في العصر العباسي الثاني اللي هو أبو بكر بن أبي شيبة وأخوه عثمان بن أبي شيبة. ودول كانوا في عصر المتوكل، والمتوكل هو ذلك الخليفة الأحمق الذي أعلن أن السنة هي الدين الرسمي للدولة، وتحالف مع الحنابلة ضد الشيعة وضد الصوفية وضد المعتزلة إلى آخره. وأجلس أبا بكر بن أبي شيبة وأخوه عثمان لرواية الأحاديث إلى آخره، وكان ده سنة 234 هجرية، وده مذكور في المنتظم لابن الجوزي. الراجل ده اللي هو الاثنين دول هم اللي ذكروا هذا الحديث، حديث لا يحل لامرأة أن تسافر إلى آخره. قبل كده لم يذكر أحد ذلك الحديث. يعني الشافعي متوفى 204، يعني 204 قبل 234 اللي جلس فيها ابن أبي شيبة دول اللي هم أساتذة البخاري بالمناسبة. الشافعي متوفى من سنة 204 حين تعرض لحج المرأة، لم يذكر حديث لا يحل لامرأة أن تسافر إلى كذا. وقد أجاز للمرأة السفر إلى الحج مع نساء ثقات وإن لم يكن معها زوج أو محرم. ومالك اللي هو أستاذ الشافعي ومتوفى سنة 179 لم يذكر ذلك الحديث مطلقا في الموطأ، والموطأ هو أقدم كتاب في الفقه والحديث. كما أنه سئل عن المرأة تريد السفر للحج وليس معها ولي فقال تخرج مع من تثق به من الرجال والنساء. ده كلام مالك، ومالك توفى 179 هجرية. يعني ذلك الحديث لم يكن معروفا في عصر مالك وفي عصر الشافعي، في العصر العباسي الأول، وبعدين اخترعه الحنابلة وأشعوا وهم متعصبون ضد النساء. ويعني المؤسف أن شخصين من الحنابلة صنع هذا الحديث وجعله دينا، ولا يزال هذا الحديث معمولا به حتى الآن في الدولة السعودية. عليكم السلام.